يا خا، شنو هذا؟ وش فيه هاد السيد هذا؟ واش بيكم؟ واش صار؟ احكي لي واش صار؟ يا طبيب انا وراسك دير له حاجة، راهو مضرور بزاف، راك تشوف راه يلقف راسي. صح. واش ما ديتوش للسبيطار؟ خير دوا للسبيطار هاد السيد هذا، واش بقى له هذا؟ دوا للسبيطار. في السبيطار قالوا لنا ما ندهشوش، ما نشدوهش، ام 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 هم ماله. قالوا لنا دوه الدار خير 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 ويموت في داري. هيا ردوا عليك، هدوا هدوا هاد السيد. اي راسي، صح، اي راسي فيها الدبان. اي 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 ما راسي. اي اي تهدت. اش كاين؟ لا والو. واش هاد الهراج؟ يا غيا. وين طاحوا هادو؟ هادو ما طاحوش، دخلوا. هلا حلت الباب هجموا، voilà هاي وصا هايك. هجموا. هجموا. يا بنتي انا وراسك، مولا بيتي راه في حالة خطيرة، راه مضرور بزاف، والطبيب قال لنا ديوه للسبيطار. عنده الحق الطبيب، المريض يداوى في السبيطار ماشي هنا في الدار. الصحة voilà هذه الهضرة. ايه دحمان. نعم. انا رايحة الخدمة انايا. oui. وماذا بيا العشية كي نجي ما نصيبهمش. d'accord. دوك يروحوا. attention. دوك يروحوا. هكذا حبيت دير له حاجة يرحم. واش الوسيل انت تاني؟ واش الوسيل؟ بزاف علاش هكذا؟ واش الوسيل؟ روحوا للسبيطار، روحوا. خي حنا يا اخي، خي محنا يا اخي. بطل دوك نرجع. ما مسيتوش. راهم مضرور. وهنا هاي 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 هاي. فلاش شوفي تعرف باش نسولو تكا نحيلو السطل ورفدو عليا. هاي رفدوه. يرحم والديك يرحم والديك. تا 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 هاي ديك هادي السطل راح. يرحم والديك. والدينا والديك. أبا تكا انت تجيب له طاكسي وتروحوا. d'accord؟ ايه d'accord. بالعقل عليه، بالعقل عليه. ما تخافيش شوية. غير بالعقل، غير شوية. نسولو تكا بالشفالك ويبا وتجيب له انت طاكسي ويروح. ان شاء الله. ان شاء الله. ما تخافش. شوف. ما تخافش. بشوية بالعقل ضريته. والو كي والو، شنو عندي ما وديت تكات. كش ما حسيت والو. هاي نوض. يا وليدي يا ربي والنبي في قلبك، استنى يزل عليه شوية ونروحوا. الناس هادو يا ربي. يا ربي استكشف مع الناس يا ربي. لا لا شعر الشابة ولا لا. اسمعي يا وين راك رايحة؟ خدمة ولا اللعب؟ ها؟ رحمن. oui. ما نزيدش نوصيك. واش نعلمش؟ خلاص خلاص توقي روحك توقي روحك. درت واحد التكاط تاع العواد تاع العواد. salut نسيت الخبز. هاي نتفاهموا لو كان ما تروحوش.